إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه وسلوه الثبات على الحق إلى الممات، فإن قلوب العباد بين أصبعين من أصابعه سبحانه يقلبها كيف يشاء، فإذا شاء أزاغ القلب وإذا شاء أقامه. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. أيها الناس، الثبات على الحق وتحمل الأذى فيه منة يمن الله بها على من يشاء من عباده. وفي أول الإسلام رجال حملوا هذا الدين وفتنوا فيه وعذبوا عليه وأخرجوا من ديارهم بسببه، فما لانت شكيمتهم ولا هانت عزيمتهم لما خالط قلوبهم من حلاوة الإيمان، فتلذذوا بكل تعذيب في سبيله واستعذبوا العذاب لأجله. ومن أولئك الأبطال يا عباد الله، من أولئك الأبطال في الإسلام بلال بن رباح الحبشي رضي الله عنه، صاحب الهمة العالية والعزيمة القوية والإرادة التي ينثني لها الحديد. ولد بلال رضي الله عنه عبداً ذليلاً، فلما صدح رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحق على جبل الصفا وذهب إلى سادات مكة يدعوهم إلى الإسلام، كفروا به وكذبوه وآذوه وشتموه، وهو يدعو الناس إلى لا إله إلا الله. وكان بلال يعيش عيشة الرقيق العبد المملوك، تمضي أيامه متشابهة قاحلة، لا حق له في يومه ولا أمل له في مستقبله، عبد رقيق تحت رحمة سيده. وبدأت أخبار النبي صلى الله عليه وسلم تنتشر بمكة، فرأى بلال النبي صلى الله عليه وسلم فأحبه حبا عظيما. والسر الذي زرعه النبي صلى الله عليه وسلم في قلوب الناس هو الحب، فأحبه بلال رضي الله عنه حبا استولى على سمعه وبصره وقلبه. أحبك لا تسأل لماذا، لأنني أحبك، هذا الحب رأيي ومذهبي. فأسلم مبكرا رضي الله عنه، أسلم في بداية الإسلام، بدليل أنه قيل للنبي صلى الله عليه وسلم: فمن معك على هذا الدين؟ قال: معي حر وعبد. ولم يكن معه يومئذ إلا أبو بكر الصديق وبلال رضي الله عنه. جاء في قصة إسلامه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر الصديق رضي الله عنه اعتزلا في الغار، فمر بهما بلال رضي الله عنه وهو في غنم لعبد الله بن جدعان، فأطلع رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه من الغار فقال: يا راعي الغنم، هل من لبن؟ فقال بلال: ما لي فيها إلا شاة واحدة منها قوتي، شاة واحدة أشرب منها، فإن شئتما آثرتكما اليوم بلبنها.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ائت بها. فجاء بها فاعتقلها النبي صلى الله عليه وسلم وحلب في القعب، والقعب هو قدح يروي الثلاثة. وشرب صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رضي الله عنه، ثم سقى بلالا رضي الله عنه وأطلقها وهي أحفل ما تكون في اللبن. أطلقها ولبنها أكثر من لبنها قبل أن يحلبها. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا غلام، هل لك في الإسلام؟ وقرأ عليه القرآن فأسلم من لحظته رضي الله عنه. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: اكتم إسلامك. وانصرف بغنمه رضي الله عنه، انصرف بغنمه وقد كثر لبنها. فقال له أهله: لقد رعيت اليوم مرعا طيبا فعليك به في الغد. فعاد إليهما 3 أيام يسقيهما اللبن ويتعلم الإسلام. ودخل رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة واختفى في دار عند المروة. فدخل بلال رضي الله عنه يوما إلى الكعبة وقريش في ظاهر الكعبة جلوس وهو لا يعلم بهم، فجعل يبصق على الأصنام وهو يقول: خاب وخسر من عبدكم من دون الله، خاب وخسر من عبدكم من دون الله. فطلبته قريش فهرب حتى دخل دار سيده عبد الله بن جدعان. فجاءوا إلى الباب ونادوا: يا عبد الله بن جدعان. فخرج إليهم فقالوا له: أصبوت؟ فقال: ألمثلي تقولون هذا؟ علي نحر 100 ناقة للات والعزى إن كنت صبوت. قالوا: فإن أسودك هذا صنع كذا وكذا. فدخل فأخرجه إليهم وقال: شأنكم به، افعلوا به ما أحببتم. فخرج به أبو جهل وأمية بن خلف، خرجوا به إلى الصحراء، خرجوا به إلى الرمضاء وبسطاه عليها وجعلا في عنقه حبلا وقالا له: اكفر بمحمد، وهو يقول: أحد أحد. فدارت الأرض برؤوس أسياده، تلك الرؤوس العفنة، تلك الرؤوس التي نفخها الكبر وأثقلها الغرور واستولت عليها الشياطين، فأذاقوه أليم العذاب من أجل أن يكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم فأبى. فضربوه فأبى وقيدوه بالحبال وجروه من قدميه، والحصى يأكل من لحمه وعظمه، وربطوه في الصحراء في حر الظهيرة والشمس ملتهبة، ويأتون بالصخرة الكبيرة الحارة ويضعونها فوق صدره وهو يقول: أحد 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 أحد. عزم يلين له الحديد، وإرادة تتحطم أمامها الصخور، شامخ ثابت على دينه. كلما آذوه وضربوه قال: أحد أحد، وكلما عذبوه كررها عليهم، وكلما آذوه قال: أحد أحد. ثم قال: والله لو أعلم كلمة أغيظ لكم من هذه لقلتها لكم. فمر به أبو بكر الصديق رضي الله عنه وهو يعذب عذابا أليما. فقال أبو بكر لسيده أمية بن خلف: أشتريه منك يا أمية. قال أمية: خذه ولو ب10 دنانير. قال أبو بكر: والله لو جعلت ثمنه 100,000 دينار لاشتريته منك. فاشتراه الصديق رضي الله عنه وأعتقه لوجه الله جل وعلا. ومما جاء في تعذيبه رضي الله عنه ما رواه ابن مسعود رضي الله عنه قال: إن أول من أظهر إسلامه 7 رسول الله صلى الله عليه وسلم، فمنعه الله بعمه أبي طالب. وأما أبو بكر فمنعه الله بقومه، وأما سائرهم فأخذهم المشركون فعذبوهم عذابا أليما. فما من أحد منهم إلا قد آتاهم كل ما أرادوا منه إلا بلال بن رباح رضي الله عنه، فإنه هانت عليه نفسه في الله عز وجل،
فإنه هانت عليه نفسه في الله عز وجل فعذبوه في شعاب مكة. وقال عمرو بن العاص رضي الله عنه: مررت ببلال وهو يعذب في الرمضاء ولو أن قطعة لحم وضعت على الرمضاء لنضجت، ولو أن قطعة لحم وضعت على الرمضاء لنضجت، وهو يقول لهم: أنا كافر باللات والعزى. وأمية بن خلف مغتاظ منه فيزيده عذابا ويخنقه في حلقه حتى يغشى عليه، ثم يقوم من إفاقته وهو يقول: أحد أحد، أنا كافر باللات والعزى. فلما اعتقه أبو بكر رضي الله عنه ذهب به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ذهب به هزيلا ممزق الثياب يتساقط دمه ولحمه من شدة التعذيب، فأنزل الله عليه قوله تعالى: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. أي أن أبا بكر رضي الله عنه اعتقه وهو لا يرجو منه شيء، وهو عبد ضعيف ذليل. ولهذا كان عمر رضي الله عنه يقول بعد ذلك: أبو بكر سيدنا وأعتق سيدنا، يعني بلالا رضي الله عنهم أجمعين. فاللهم ارض عن بلال بن رباح واجمعنا به في جنات النعيم مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر من أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. أقول قولي هذا وأستغفر الله سبحانه لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن سار على نهجهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، لما بدأت قوافل المسلمين تهاجر إلى المدينة هاجر بلال رضي الله عنه مع من هاجر وترك مكة، هاجر إلى مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهناك في المدينة عينه النبي صلى الله عليه وسلم مؤذنا للمسجد النبوي، وكان صوته جميلا نديا يأخذ بالألباب والأسماع، فأصبح بلال رضي الله عنه أول مؤذن في الإسلام. ويا لها من وظيفة ما أشرفها، ويا له من منصب ما أعظمه، ويا لها من مكانة ما أكرمها. فانتشر ذكره رضي الله عنه في الآفاق منذ ذلك الوقت إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. ومن من المسلمين لا يعرف بلالا رضي الله عنه؟ من من المسلمين لا يعرف بلالا رضي الله عنه؟ حتى إنك لتسأل الطفل الذي لا يزال في سنوات الدراسة الأولى في أعماق إفريقيا وفوق هضاب آسيا أو في أقاصي الدنيا، تسأله عن بلال رضي الله عنه فيجيبك قائلا هو مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحين تسمع بهذا الخلود الذي منحه الإسلام لبلال رضي الله عنه، فاعلم أنه لم يكن قبل الإسلام إلا عبد رقيق يرعى غنم سيده على حفنات من تمر، لكنها عظمة هذا الدين الذي آمن به وصبر على التعذيب من أجله ومات عليه رضي الله عنه. لقد ذهبت مرارة التعذيب وثبت الأجر له عند الله سبحانه. انتهت سنوات العذاب القصيرة وحط رحاله في جنات النعيم في حياة أبدية خالدة، فقد شهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالجنة وما أعظمها من شهادة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لبلال عند صلاة الفجر: يا بلال
حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام، فإني سمعت دفا عليك بين يدي في الجنة. فقال: يا رسول الله، ما عملت عملا أرجى عندي أني لم أتطهر طهورا في ساعة ليل أو نهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب الله جل وعلا لي. أيها المسلمون عباد الله، من سيرة هذا البطل الجبل الشامخ، من سيرة بلال رضي الله عنه وثباته، نتعلم الثبات على الحق، الثبات على الدين، الثبات على السنة مهما واجهتنا من ضغوطات ومهما قابلتنا من صعوبات. من سيرة بلال رضي الله عنه نتعلم التمسك بديننا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم، ولو كثر المبدلون، ولو كثر الناكصون، ولو كثر المتلونون، وندرك أن عاقبة الصبر حميدة. فبلال رضي الله عنه صبر على الأذى في مكة معتزا بإيمانه شامخا في ثباته، لا يجد كلمة أشد إغاظة لأهل الكفر من كلمة التوحيد، فكان يرددها وهو يمزج مرارة العذاب بحلاوة الإيمان، كان يرددها على أسماعهم وهو يمزج مرارة العذاب بحلاوة الإيمان. ثم انتهت تلك السنوات، ثم انتهت سنوات العذاب تلك، وارتاح بلال رضي الله عنه من البلاء وحاز الأجر العظيم عند الله. فهنيئا لمن تحلى بالثبات، وهنيئا لمن تسلح بالصبر على ما يصيبه وابتغى بذلك الآخرة دون العاجلة، والآخرة خير وأبقى. أسأل الله سبحانه أن يذيقنا وإياكم حلاوة الإيمان، أسأل الله سبحانه أن يذيقنا وإياكم حلاوة الإيمان، وأن يكرمنا بسكن الجنان، إنه هو الرحيم الرحمن. اللهم ارض عن بلال رضي الله عنه، واجمعنا به في جنات النعيم مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر من أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين، والطف بأمة محمد أجمعين. اللهم اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم لا تمتنا إلا وأنت راض عنا. اللهم تقبل أعمالنا يا سميع يا مجيب الدعاء. اللهم أصلح منا الباطن والظاهر، اللهم أصلح منا الباطن والظاهر، اللهم أصلح منا الباطن والظاهر. اللهم ثبت قلوبنا على دينك، اللهم ثبت قلوبنا على دينك، اللهم ثبت قلوبنا على دينك إلى أن نلقاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.